الزلازل التي نراها في الأرض هذه كلها مهي بزلازل، ليست زلازل، باعتبار ما سيكون للأرض عند قرب قيام الساعة، أو كما سنذكر بين النفختين كل زلازل الأرض التي هلك فيها حرث ونسل وضاعت وخسف بدارها الأرض لم تزلزل الأرض زلزالها. الزلزال الحق باقي وتنتظره الأرض. وإذا قال الله إذا مما أتى لأنها حرف أو أداة شرط، أي أنها إذا زلزلت جوابه وحدثت، إذا زلزلت تحدثت. أما الآن ما تحدثت، فكل اللي موجود أعلى درجات الزلازل في الأرض اللي تجاوز 7 إلى 9 إلى 8، وكما يقولون ريختر وهو المقياس العالمي لقراءة الزلزلة واهتزاز الأرض والموجات الترددية، واللي يقولونه علماء الجيولوجيا. كل هذا ما سجل في الأرض، ما سجل على وجه الأرض زلزلة. بعض أهل العلم قال أن الزلزلة تقع من بداية الصيحة، والصيحة الأولى بالبوق، وإسرافيل وقد التقم البوق وأحنى جبهته، الله المستعان، ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض، ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض. هذا الفزع من قوته تبدأ الأرض تتزلزل 40 سنة إلى أن ينفخ في الصور مرة ثانية. والأولى كلهم يخمدون، كلهم يموتون، ولذلك تتزلزل الأرض في آخر الصيحة الأولى قبل بداية الصيحة الثانية، تتزلزل الأرض حتى تخرجهم، ثم ينفخ إسرافيل مرة ثانية فإذا هم قيام ينظرون وأشرقت الأرض بنور ربها. إذن هذه الأرض اللي ملئت حضارة إذا زلزلت ستخرج أثقالها، ومن أثقالها المدفون تحتها. والله وصف هذه الزلزلة في أول سورة الحج: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها. لاحظ إذا اضطربت الأرض تذهل كل مرضعة عما أرضعت، طفلها في حجرها ملتقم صدرها يسقط منها وتقوم ذاهلة لا تلتفت إليه. الأمر عظيم. وتضع كل ذات حمل حملها. ولذلك يقولون العلماء أن الأرض التي تزلزل هذه الأيام يقولون الزلازل تضع الأحمال. حتى يكتب هذا بعض الدراسات الغربية، يقولون أن الزلزلة إذا تحركت الأرض أكثر من 50 ثانية إلى دقيقة، إذا تحركت كل وصاحبة حملها مستتم أو أنه مستعد للنزول ينزل فورا، إجهاضات. هذا لأن الأرض تحركت بسيط. ولذلك الله جل وعلا عندما وصف اهتزاز الأرض أنها تذهل كل مرضعة عما أرضعت، وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى. والسكر هذا مو من شرب مادة، السكر طيشان العقل، لأن العقل رأى بعينه المجردة ما لا قدرة له أن يتحمله. فكيف إذا اضطرب الكون وأوتاد الأرض تحركت؟ وأوتاد الأرض ما هي الجبال، وجعلنا الجبال أوتادا، وتسير الجبال تكون سرابا. هذه الأرض التي تغيرت معالمها دليل على قدرة خالقها وعلى بداية نهاية الكون.